ها الام ديالها دابا. يلا سمع. رخصوا على بنتي وحنوا على بنتي، راه مريضه وكتشرب الدواء ديال العصب، ما عقلاش شنو كانت كدير اسيدي. راه بنتي ماشي على عقلها، راه كتبغيك وكتموت عليك، والله يخليك لينا والله يطول عمرك، تاج فوق راسنا. لما حنت ليا وشوف من حالي، انا مت هاد البنت راه تاكلوها، غدا راه ندير المحكمة. الناس اللي مع نعيمه، لا اللي ضدها ولا اللي معاها، حنوا فيا وشوفوا من حالي وتعاونوا معايا على بنتي، الله يرحم لكم الوالدين. هذه الام ديالها اللي بالك كتسب سيدنا وتسب الدولة. هاي دابا ولات كتطلب. الله يطول عمرك، تاج فوق راسنا، راك عزيز علينا. عاش الملك. كنطلب منك سامحها ودير على وجهي ودير على حسب السب. جرب اسيدي، راه عندي السبده وهي اللي عندي اسيدي. السلام عليكم الناس، الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين. هاد السيدة اللي تعتقلت راه عندها 4 ايام، راه هي امها مريضه، ولا مشات هاد السيدة الحبس راه ما كاينش اللي غيوكل ليا ولادي. انا راه مرا مزوجه، انا راه با خوها ميت، وهي اللي هازه ولادي. الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير، جبرك الله، الله يرحم لكم المال وعاش الملك، والله يصرف فينا ويسمحوا لينا، والله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير. شوف عمري حالي يا سيدي، انا مزوجه عزيز علينا وتاج فوق راسنا، ودايما كتدخل الدور وكتقول عاش الملك وانا بنت الملك. بنتي فلتت يا سيدي حيت واكله الدواء، شاربه الدواء ديال الاعصاب، حيت مريضه عندها المعدة وعندها القلب والاعصاب اسيدي. غلطات بنتي وانا ما كنتش معاها، كنت قدام راسي خلات سيدي تاخذك الله، وانت تاج فوق راسنا وعزيز علينا. انا مزوجه كتسي حموشي اسيدي، نشوف من حالي حن فيا. الام ديالها مريضه. انا مريضه وهازه. نسمع دابا. ايوا وفيك تشوف الاول بالك كتسب سيدنا عاش الملك. هاني شوبات، تعاونوا معانا وحنوا فينا، الله يرحم لكم الوالدين.